السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم حلقة جديدة باش نحاولوا نشرحوا ونافونسيو في لي زيكزارسيس اللي ديجا خدمنا. اليوم غادي نخدموا ان اكزارسيس اللي كيشرح لي زامبلوا اي لي ريسورس. Donc, comme vous savez, après l'exercice de bilan, les déjà khademna, donc d'abord, les emplois et les ressources. Les emplois, ce sont les utilisations, les ressources, ce sont les origines. Il y a les emplois, ou les ressources, il y a une ou دونك هنا نحاول نخدموا بطريقه مبسطه، نحاول نشرح لكم غير شنو هو لومبلوا وشنو هو لي ريسورس. مي ما تنساوش بانكم في لي زيكزارسيس ولا في ليكزامان اللي غادي تخدموا دونك غادي تراسيو ان طابلو اللي فيه غادي تكتبوها لي زومبلوا اللي عندنا المونطون ديالو ولي ريسورس اللي عندنا والمونطون ديالو، ومنين كيساليو كاع لي زوبيراسيون خص يكون عندكم توتال امبلوا كيساوي توتال ريسورس. دونك على بركة الله نبداو لي زيكزارسيس. مي قبل ما نبداو كنتمنى الناس اللي كيتابعونا اول مره انهم يشتركوا معنا في القناه ويفعلوا الجرس باش يتوصلوا بكل جديد. دونك كنحاولوا نخدموا بزاف ديال لي زيكزارسيس قبل من الامتحانات. Donc au cours du mois d'octobre 2002, l'entreprise Aziza a effectué les opérations suivantes. Donc achat de marchandises en espèces 50 000 dirhams. الى رديتو البال دونك عندنا جوج ديال لي زيليمون اللي استعملنا اللي عندنا هنا لا مارشانديز اللي تحصلنا عليها والوسيله اللي خدمنا بها سي لا كيس. دونك الى شفنا كوريجي دونك هاد لوبيراسيون لومبلوا سي لا مارشانديز تحصلنا على لا مارشانديز، الوسيله اللي استعملنا سي لا ريسورس سي لا كيس 50 000 درهم. دونك دوزيام اوبيراسيون عندنا ريغلومون دو كليون بار شيك بانكير 120 000 درهم. هنا تحصلنا على فلوس دخلتنا لا بنك، الوسيله اللي مكنتنا اننا نتحصلوا على الفلوس هو هاد لو كليون خلصنا. دونك عندنا جوج ديال لي زاليمون اللي استعملنا سي لا بنك اي لا كيس. لومبلوا سي لا بنك دخلونا الفلوس، الوسيله اللي مكنتنا باننا نحصلوا على الفلوس هو لو كليون خلصنا. لا ريسورس سي لو كليون. دونك توجور غيكون عندنا ليغاليتي. تروزيام اكريتور ديال لو نيف اكيزيسيون دان ماتيريال دو ترونسبور بار شيك بانكير 1,200,000. الا رديتو البال خدينا ماتيريال ترونسبور او شرينا طوموبيله جديده. دونك ليوتيليزاسيون اللي عندنا ولا لومبلوا اللي عندنا سي الماتيريال ترونسبور، الوسيله اللي مكنتنا به سي لا بنك ولا شيك بانكير. دونك جوج ديال لي زيليمون اللي استعملنا لومبلوا سي الماتيريال ترونسبور اي لا ريسورس سي لا بنك. دونك يمكن بهذه الطريقه تعرفوا كيفاش تقدروا تخرجوا كاع لي زيكزامبل. Donc l'exemple tel vente de marchandises à crédit 100 000. Donc le client c'est l'utilisation ou la marchandise c'est la ressource. يعني عن طريق ديك لا مارشانديز انه ولات عندنا كريونس جديده ديال لو كليون. دونك لومبلوا سي لو كليون 100 000 درهم، والوسيله اللي خلاتنا نتحصلوا على هاد لا كريونس هي داك البيع ديال لا مارشانديز سي لوريجين سي لا ريسورس سي لا مارشانديز. Après, donc, un règlement du fournisseur par chèque postal. Donc, un fournisseur par chèque bancaire. Donc, l'emploi et la ressource, c'est le fournisseur et la banque. Donc, الوسيلة اللي مكنتنا أننا نخلصوا الفورنيسور هي la banque. Donc, l'emploi c'est le fournisseur ou chèque postaux ou la banque. Donc 425 000 dirhams, c'est la ressource. 14 l'exploitant retire 400 000 dirhams de la banque pour ses besoins personnels. Donc هنا الغاية اللي خلاتنا أو اللي خلات داك لو كليون انه يحقق المبتغيات ديالو وهي الفلوس اللي خدا من لا بنك. دونك لومبلوا سي لا بنك ou les besoins personnels c'est la banque. Donc هنا le capital donc besoin personnel خدينا من الكابيتال استعملنا الكابيتال و لا ريسورس الغايه كيف ما قلنا الوسيله اللي مكنتنا اننا نستعملوا هذا الكابيتال سي لا بنك. ليكريتور اللي كتجي من بعد contracter un emprunt de 4 millions de dirhams à la banque etc. Donc, on a un emprunt de 4 millions de dirhams.
دونك لومبلوا سي لا بنك هي اللي عطاتنا الفلوس، والغايه اللي بغينا بها هي لومبران سي 4 مليون دو درهم، لا ريسورس سي 4 مليون دو درهم. لوبيراسيون اللي غتجي من بعد فونت دان ماتيريال دو بيرو بار شيك بانكير، دونك لا فونت. دونك ماتيريال دو بيرو هو الوسيله اللي مكنتنا من الحصول على 800 ألف درهم. دونك لا بانك هي تحصلنا فيها على 800 باش من وسيله سي باغ لا فونت ديال هاد لو ماتيريال دو بيرو. Retirer 200 000 dirhams de la banque pour alimenter la caisse. باش عمرنا لا كيس سي الوسيله هي لا بانك. دونك خدينا 200 000 من لا بانك باش نعمروا لا كيس. دونك لا كيس سي لومبلوا و لا بانك سي لا ريسورس. فوالا خدينا 200 000 من هنا، هذا هو لوريجين، باش ناليمونتيو لا كيس ب 200 000. العكس فيرسمون دو 240 000 درهم à la banque. دونك باش حصلنا على 240 000 درهم في لا بانك بلا كيس. دونك الوسيله سي لا كيس و لومبلوا سي لا بانك. دونك امبلوا بانك خدينا 240 000 كيف ما قلنا من لا كيس باش ناليمونتيو لا بانك. Déposer 40 000 dirhams à la société BEE à titre d'avance sur consommation. هنا avance ديما كتعني cautionnement. dépôt et cautionnement. باش حصلنا على هاد الكوسيون اننا حطينا 40,000 درهم. دونك لومبلوا سي الكوسيونمون 40,000 درهم من لا بانك. دونك ولا فوالا من لا كيس. Donc l'emploi c'est dépôt et cautionnement 40 000 dirhams. OR la ressource c'est 40 000 dirhams. Le 27, voilà, après le 27 le 29 pour la dernière exploitation, l'exploitant apporte un matériel de transport valant 2 500 000 dirhams. Puisque l'exploitant apporte, c'est-à-dire c'est une société personnelle, donc capital. دونك الوسيله اللي مكنتنا اننا نحصلوا على هذا الماتريال ترونسبور هو الكابيتال. دونك لا ريسورس الكابيتال و لومبلوا سي لو ماتريال دو ترونسبور. دونك كيف ما قلنا ماتريال دو ترونسبور سي لومبلوا والكابيتال سي لا ريسورس. دونك باش ملي كتساليو هاد دي زوبيراسيون كيف ما قلنا سي ميو انكم تراسيو ان طابلو اللي فيه لي زومبلوا اي لي ريسورس. نورمالمون توتال امبلوا غادي يكون كيساوي توتال ريسورس. نتمنى انكم دائما تستعملوا نفس المنطق. شنو هي الوسيله اللي كتمكننا باش نحصلوا على واحد الحاجه. دونك كيف ما قلنا هنايا الوسيله اللي مكنتنا باش يكون عندنا الفلوس في لاكيس هي لا بانك. هنا الوسيله اللي مكنتنا باش تكون عندنا الفلوس في لا بانك سي لاكيس. هنا باش نحصلوا على لا غارونتي استعملنا الفلوس اللي عندنا في لاكيس. هنا باش نحصلوا على ماتريال ترونسبور استعملنا لو كابيتال. نتمنى ان التمرين يكون مفيد وانه يسهل عليكم كيفاش تتعاملوا مع لي زومبلوا اي لي ريسورس. دائما الوسيله باش نحصلوا على واحد ليليمون او باش يكون عندنا واحد ليليمون. شكرا على كاع الناس اللي كيتفاعلوا معنا وكيشجعونا، والى تمرين مقبل ان شاء الله.